كده ولا طبعا متعب يعني. امال ايه، متعب بس اتعودنا على كده. اتعودتوا على كده؟ خلاص يعني اتعودنا على كده، ابهاتنا كانت كده واحنا طلعنا كده، مفيش يعني تغيير الحمد لله يعني. حاجة زي كده. بيبقى فرحة، امال ايه، خير ده ضم خير. بتلم الخير الغير. طبعا تمام. محصول السنة وخير داخل البيت وداخل خير داخل علينا.